أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه الله نور السماوات
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من والله بكل شيء عليم. والله بكل شيء عليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما ما شاء الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها سبحان الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. سبحان الله. سبحان الله. كذب